السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالمشاهدين والمشاهدات الكرام، مرحبا بالمتتبعين والمتتبعات الأعزاء. فيديو جديد، موديل جديد. هذه التكشيطة مطروزة بسقلي، مخدومة ب4 ضفاير. هنا كاينة gourmette، سلسلة منبتة بالحجر، خدمة رائعة، شي حاجة الزواقة رائعة. الجناب طوالة فتحي تمام مطروزين. تمام. قفطان الزواقة ديالو بوحدو عاوتاني هون تا مطرز جوج ضفاير من عقدة نبت بالحجر والعقيق، يعني شي حاجة تقونة كما كيقولوا، شي حاجة ديال الدار. شي حاجة ديال الدار. طوق كلفي دفينة قلنا مخدومة ب4 ضفاير والزواقة. الدار تا هو مطروز، الدار تا هو فيه الزواقة، هنا تا هو فيه الزواقة دفي نبتة بالعقيق والحجر، الحجر العقيق، يعني شي حاجة رائعة، شي حاجة زوينة. يا الله إلى اللقاء مرة أخرى عاوتاني إن شاء الله، مرة أخرى فيديو جديد وموديل جديد إن شاء الله بإذن الله. يا الله السلام عليكم.